Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes apprentissages de français de la cinquième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 5 concernant l'environnement. Donc aujourd'hui, nous avons la page 131 de l'activité orale. Nous avons déjà fait la page 130. Donc aujourd'hui, on va voir la page 131. Donc après l'écoute, j'exploite. إذن هنا غادي نستمروا داكشي اللي شفنا في la page 130. Donc la question, observe chaque dessin. Donc عندنا هنا 4 ديال لي ديسان. Que font ces personnes؟ وهنا خصنا نوصفوا شنو كيديروا هاد الاشخاص اللي كاينين في هاد لي ديسان. Quelles sont les conséquences de leurs gestes؟ دونك هاد التصرفات نتاعهم والسلوكات ولي كومبورتمون نتاعهم شنو هما النتائج نتاع هاد التصرفات؟ ربما تكون نتائج سلبيه وربما ايجابيه. Décris ces différentes situations. يعني هنا خصنا نوصفوا هاد الوضعيات بربعه. Donc aide-toi des expressions de la boîte à outils. يعني استعن بهاد لا بواط بهاد الادوات اللي كاينين في هاد البطاقه pour donner des informations sur ces situations باش نعطيو معلومات على هاد الوضعيات. دونك غنبداو بالوضعيه الاولى والصوره الاولى الديسان نيميرو 1. دونك هنا بالنسبه لو ديسان نيميرو 1 دونك عندنا حنا دونك انا نظمت هاد الشيء في جدول. دونك لا ديسكريبسيون ديال لي زيماج ولي كونسيكونس. دونك بالنسبه لا بروميير ايماج شنو كنشوفوا تمايا؟ كنشوفوا عندنا جوج ديال لي كومبور، جوج ديال المخيمين، جوج ديال دونك راجل ومراه كيخيموا كي كومبي اون فوغي. دونك كيديروا التخييم كيخيموا في واحد الغابه. لوم ا ابورتي دونك هنايا دونك هنايا ا ابورتي دي برونش. دونك هنا بلا ما دونك il ramasse des branches. دونك نحيدو هذا il ramasse. دونك il apporte des branches des arbres pour allumer le feu. دونك كيجمع هاد لي برونش اللي هما الاغصان تاع الاشجار باش يشعل النار. دونك هذا هو السلوك نتاعو. دونك بالنسبه لي كونسيكونس دونك هنايا في الحق عندنا جوج ديال لي كونسيكونس. بالنسبه الا كان هاد الاغصان كيكسر الاشجار فهذا بطبيعه الحال كيأثر سلبا على الغابه، والا كان فقط كيجمعهم هنايا الاثار غيكون اقل سلبيه. دونك كون لي كومبور اذا في هذه الحاله فاش غادي ينساو هاد المخيمين دو بيان éteindre لو فو الا ما طفاوش العافيه وما عطاوش الامر اهميه cela peut causer un incendie grave. دونك هاد الشيء غادي يمكن يعطينا واحد الحريق اللي صعيب على الغابه وعلى السكان المجاورين. دونك les arbres vont se brûler et les animaux vont mourir. دونك في هذه الحاله الاشجار غادي تحترق ولو لي زانيمو غادي يموتوا. دونك لان الغابه هي المسكن نتاعهم. دونك هنا غادي ناثروا على المسكن نتاع الحيوانات. دونك بالنسبه لو دوزيام ديسان ولا لا دوزيام ايماج عندنا هنايا عاوتاني بالنسبه للحاله الثانيه عندنا كيسكون فوا في هاد ليماج اون فامي اللي كتستافد من واحد لو بيكنيك كي بروفيت ديال لو بيكنيك بري دو لا ريفيير بجوار هاد الغاب بجوار هاد النهر. دونك بري دو لا ريفيير لو بوتي غارسون شنو كيدير؟ il jette les ordures dans la rivière. دونك هاد الطفل كيرمي لي زوردور فين في النهر. دونك شنو هما لي كونسيكونس؟ شنو هما النتائج؟ لي ديشي جوتي بولي لو دو لا ريفيير. دونك هاد لي ديشي هاد الزبال اللي كيرميها والنفايات غادي تاثر على غادي تلوث الماء ديال لا ريفيير et peuvent empoisonner et tuer les animaux. دونك هاد الشيء غادي يقتل المكونات الحيه ديال النهر. دونك لي زانيمو خاصه الحيوانات التي توجد في النهر، وهذا غيأثر في النهايه على التوازن الطبيعي. دونك بالنسبه ليماج نيميرو 3 دونك هنايا هاد السلوك ديال هاد ليماج الي نيجاتيف.
هذا كذلك نيجاتيف، c'est un comportement négatif. هذا غنلقاو بان هذا سلوك جيد. دونك هنايا في هذا ليماج شنو كنشوفوا؟ كاين عندنا دي زونفون كي نيتوا لا بلاج. اذا هاد الاطفال كينقيو الشاطئ. Donc ces enfants, ils placent des pancartes sur le sol. Donc هنا كيفيكسيو هاد لي pancartes باش كيديروا لا سونسيبيليزاسيون، يعني التحسيس والتوعية. Donc pour sensibiliser les gens de garder les plages propres باش يحافظوا الناس على الشواطئ. دونك شنو هو هنايا لي كونسيكونس؟ هاد لي كومبورتمون سون بوزيتيف، هذا السلوك يكون جيد سور لونفيرونمون اي سور لا ناتور. دونك هذا السلوك ايجابي. دونك بالنسبه ليماج نيميرو 4 ولا لو ديسان نيميرو 4، دونك شنو عندنا هنا؟ هنا عندنا دي ماغان بحاره. شنو كيديروا؟ ils versent des fûts contenant des déchets. كيفيرسيو كيكبوا ولا ils dépendent كما شفنا في لا ليكتور. فين؟ في لا مير، اون بلان مير. دونك كيرمي في الوسط نتاع لا مير كيلوحوا هاد لي ديشي. دونك هاد الشيء غادي يكون عنده بيان سور دي كونسيكونس نيجاتيف. لي ديشي جوتي كيس كي بولو دو لو دو لا، هنايا دو لا مير ماشي لا ريفيير، حيت هنا عندنا لا مير. دو لا مير بوف امبوازوني عاوتاني اي تويي لي زانيمو دو لا مير. دونك هنا هاد الشيء غادي يقتل عاوتاني الحيوانات التي تعيش في هاد البحر. اذا هذا بالنسبه لهاد الربعه لي زيماج. دابا غادي ننتقلوا لا كيستيون جوغي امبلوا. دونك هنا استعملنا بعض لي مو من هاد لا بواط اوتي، راح نستعملناهم في لا ديسكريبسيون ديال لي زيماج. J'aurais emploi. Tu as participé à une opération de nettoyage d'un espace vert. إذا شاركتي في واحد العملية ديال التنظيف في واحد المساحة خضراء. Donc décris comment vous avez trouvé le lieu. Informe tes camarades sur le déroulement de l'action. Donc هنا غادي تخبر الأصدقاء نتاعك. دونك غتعطي دي زانفورماسيون على ليسباس كيفاش ولا. دونك هنايا جي في واحد لو موديل، واحد النموذج. دونك لا فيت دو لا بروبروتي اوجوردي. دونك اليوم هو يوم النظافة، سي لا فيت ا ليكول. اذا هي احتفال في المدرسة. اون كاسكيت سور لا تيت، يعني واحد لا كاسكيت على un gilet vert, des gants, liguettes et un sac de poubelle. Donc هنا كل واحد داير كاسكيت، كل واحد داير جيلي، وكل واحد داير لي غون، وكذلك لي ساك دو بوبيل. Nous nettoyons près de l'école. غادي ننظفوا القرب ديال المدرسة. Avec son balai, le maître fait de tas de déchets. دونك هنايا الأستاذ كيجمع حتى هو لي ديشي. لا ميتريس اي رافي، الأستاذة نشطة. اي نو زونكوراج، دونك كتشجعنا. اون ديزون، كتقول الي لي زونفون، هيا الأطفال، أيها الأطفال، سويي ديناميك، كونوا نشيطين وديناميكيين. لي زيليف غاماس لي سالتي، التلاميذ كيجمعوا لي سالتي. et les mettent dans les sacs، وكيجمعوها وكيديروها في لي ساك. ils ne laissent rien au sol، ما كيخليو حتى شي حاجه على التربه على الارض. quelle joie de vivre dans la propreté. دونك يا لها من فرحه ان نعيش في نظافه. دونك هذا سي ان اكزومبلير. دونك اذا هذا كل ما يتعلق بهذه الحصه الثانيه في لي زاكتيفيتي orales, mes apprentissages de français de la 5e année d'enseignement primaire.